Hey yo, Succession, D-Cash, Group One Nation, IQ-rap.com. يعني مهما الدنيا صار اشكالك يسبون واتحدوا هم بالقلوب صاروا هم اللي يقمصون، صار يمسك مثل ما قاموا الشغل يكون كل الدول ضد بلادي صاروا هم اللي يغنون. على راسك الحيوان مثل العراق يقهرون، وحقيقة فضل وحلالك وبصون منه انت ينعان عطيه جاك بزون منه انت وانت وانت. اسمعني هذه المرة خلى وقتك يستخار، هذه الناس كلها تشهد انك عطيه وانت المرة يا الحيوان يا المهان، واسلوبك دايما احسن. روح اسال عن بلادك شوف صارت ايران، اتمنى لك والله تنقلب مثل الارهاب، انت عطيه ولا اكتاف شكلك صندر. تتحدى انت بلادي لكن تفشل الجبان، تتحدى انت بلادي لكن تفشل الجبان. سبون بلادنا يا كلاب، ترى احنا يا كلاب نفصم عليكم اتحاد كشو وامسك سوشن، ترى احنا ندمر دولتكم. سيد بلادي كلب ليش لك امك، العراق بنزله وحده ودوم يشهرك، ليش تخليني اطل الدوم بداره؟ وانا اوضح المستور، دنيا ترى حدا يبينا تدور مثل الهوا. اشوفك يا كلب قمت بضغط انت من جوا، لكن هذه النزله مجرد انتباه عليكم لبعض الدول. شفرة بالعراق ازدادت قوته لمصلحة العراق، ودوم تحول بسرعة قام مصلحي من بلادنا، يسوي فيت ويانا بعدين يسب ويكسر بينا على اساس رابر قديم. ما يعرف العراقيين يلعبوا على الحبلين وما يسود الرافدين. يا كلاب يا خوات القحبة، هذا مجرد تحذير من راب العراق لبعض القواويد من الدول. زين اللي ينتقد امه انيتشا، نغير اسلوبنا شو وقت ما نريد. و viva العراق كله، viva Group One Nation، peace.